في احد يدور فار زي كذا؟ يا اخي اسكت، تعال دور احسن بدالي، تعال دور احسن. لا طب ما في احد يدور، ايش يدخل الفار هنا؟ ايش يدخل؟ يمكن هنا جوا، يمكن جوا. كيف يخش في الدرج؟ يمكن يروح كذا. ما شاء الله. اي والله شفت. اشرح لي كيف شفته يعني. انا اشرح لك. كي قاعد اتفرج الفيلم حلو. وشوف كذا حاجه هناك تقريبا. ايه اشوف حاجه كذا فار. قمت كذا. ايه كنت بمسكه. ايه ما شاء الله قوي، اعرفك انا يعني مستحيل. ايه كنت بمسكه بس شردت انت شردت والفار شرد والفار شرد. وكيف كنت بتمسكه كنت؟ شرد خلاص ما مسكته. ترى الفيلم هذا حصل على سكر فوائد كثيرة ترى. ايوه حصل على جوائز. ايوه كثيرة. كلمني اكثر. ايوه وحصل على ايش سجاج احمر. حصل على سجاد احمر. ازاي خد جايزه السجاد الاحمر؟ معروفه السجاده الحمراء بيمشوا عليه. يقول كلامك مو ما يكلمنيش. كلمني على الافلام. يعني كم جائزه حصل عليها؟ هذا حصل على جائزة كثير. ايوه سجاجة الاحمر. حصلوا اخذوها جائزه. اخذ الجائزه هذه. اخذها الجائزة هذه ترى. ايوه وبطل انا اول مره اسمع عن السجاده الحمراء دي. هذا ما اخذش الا جايزه. يفهم في هوليوود. انت تفهم في هوليوود. انا افهم في هوليوود بس ما يتكلمنوش. انا افهم في هوليوود، هو ما يفهمش في هوليوود. يا اخي انت ما تفهم في هوليوود يا اخي، لا تحط مره. كل سنة اتفرج تسليم الجوائز. ان شاء الله المرة الجاية راح اخذه معايا. اروح معاك. تروح معايا. ناخذه معانا. هذا ناخذه معانا. هذا اللفة حق الكواي ما اخذه معايا. ومن قال لك اللي انا عاوز اجي مانيش جاي اجي تتفرج على السجاد الاحمر. اتفرج على السجاد الاحمر اللي بيصور ياخد يلف السجاده ويمشي. ده جوايز دي ايه اللي جوايز السجاده الحمراء دي؟ ترجمته يعني انت كذاب. يعني يسبني. ترجمه كذا انه انت كذاب. كذاب انا. هذا ترجمته. ترجمه حقه كذا. انا برايي تتضارب صراحه. انا ما شوف لو تتضاربون اشوف احسن شيء ترى صراحه يعني. عشان تشوف نتضارب انا وياه. كيفك بس انا اقول لك يعني الحقيقي. يعني هو قال ان انت كذاب. حاب ترد عليه التسريح حقه؟ حاب ارد انه انت انسان فاشل وكذاب. وانت بالصلاه على النبي ايه؟ عرفني بنفسك انت ايه؟ انا اعرفك عن نفسي انك انت كذاب وعشرين كذاب. تعال فرح يا باشا. ايه يا عم ما الفيلم خلص، عايز ايه تاني؟ تعال عيدوا لك يمكن تفوز. تعال اجلس. افوز؟ هو بيوزع جوائز ممكن افوز. فيا عم انا هلا منك ولا منه يا اخي اسمع والله مشتري جلستك يعني حرام عليك. لا يا عم انا عاوز انام، انا كده كفايه عاوز انام. حرن عليك خلاص ولا ترن انا هقفل التليفون. هسيب التليفون هنا ولا والله بس ها شفت على طول كلب وقلب عصبه. والله انا من زمان نفسي اعتمد عليك. والله حتى انا من زمان نفسي. انزل قول له في فحم بالله. انت انزل قول له اعطينا فحم. انا بعتمد عليك، انت ما تبغى اعتماد. وحتى انا بعتمد عليك، ما تبغى انا اعتمد عليك انت؟ وانت ما تبغى اعتمد عليك؟ ايوه حتى انا ما تبغى انا اعتمد عليك. يا اخي انزل خلاص انا اخترتك. خلاص انا اخترتك انزل خلاص. انت خايف يعني؟ لا ماني خايف. انت خايف. انزل. وانت لما انت خايف؟ انا ماني خايف. انت انزل. خلاص ننزل مع بعض اثنين. لا ما راح ننزل مع بعض. انت انزل وانا الحقك الشهر الجاي. طب انا عندي حل، ننزل الاثنين مع بعض. خلاص ما في مشكلة ننزل الاثنين. يلا انزل. خلاص يلا. من وين جاي؟ من هنا. ولا ما تنزل من هناك؟ افضل انك نزلت انت معايا. خواف والله انك خايف شكلك. والله ماني خايف. ها بس من هنا انزل انا. شكلك خايف. ماني خايف مستحيل. تعال انزل يلا سكر الباب. يلا. ما تطلع والله ما تطلع. يلا انزل. والله شكلك خايف. ماني خايف. امشي انت. يلا تخيل يجينا وحش. تخيل انك تسكت بس دقيقة واحدة تسكت. خلاص قول هنا في السيارة. تخيل ما في تخريب. ما شفت والله ما شاء الله جسمه كمال اجسام.
هذا كمال ما اخليه، كمال ما اخليه. انت ليش تخر منه؟ ترى ما شاء الله قدام 20 متر. في بتضحك على لا ما فيش حاجه يا كمال. كمال من دي. لا واحد نعرفه، هذا واحد نعرفه معنا في الموضوع. معانا في الموضوع. يعني ما ينفع ما شاء الله. ما شاء الله ما ينفع ترى. كمال بس كمال قدام 20 متر. كمال مين؟ وكم هرجه هذه؟ هذه هرجه مو كمال انت. ايه كمال ايش؟ كمال هذا كمال السام. والله حيصير كمال السام. والله ما راح يصير كمال. يا عم ريحني. نص اجزاء ما يكون. بتكلموا على كمال مين؟ واحد. يعني بما انه قريب، يعني قريب ندخل 21، ايش حاب توجه رساله لل 21؟ اقول لها انت فين من زمان؟ انا مستنيكي من زمان. نفسي تنسينا 2020 ما استخدمتهاش في حاجه. حلو. وانت ايش حاب تقول ل 21؟ 21 تكفى بليز لا تصير زي 2020. بليز الى كنت 2020 لا 1020 ايش سوت فيك 2020؟ خربت فلاتي. سكت. حاب تضيف شو؟ ضيف كمان ضيف. لا ما احب اضيف. خلاص ضيف شيء. اضيف حاجه ثانيه. ايش؟ وسكت مره ثانيه وخلاص. طيب انت ايش سويت في انا بقى كنت نازل مصر حلو. وعشان اتبسط أيوه. بدل ما تبسطني حبستني. ها فكتر الف خيرها وعاوزها تعدي وبستنى بفرغ الصبر 21 تيجي. حلو. حاب وبتمنى من 21 ما تعدش على 2020 وهي جاي تاخد طريق تاني لوحدها كده. ايش رايك في الاقتراح حقه؟ والله اختراع حقه. ايوه يعني 2020 21 تيجي من نفس الطريق حق 2020؟ لا ابدا. 2020 طريقه كذا 21 طريقه كذا. ما تبغى تمر ما ابغى تمر من عنده اصلا. هذه حقتي. انت اللي معلم عليها كذا؟ ايوه انا حاط عليها كذا. هذا حقته خربانه. بابا ده سمعت انا اللي معلم عليها. انا اللي معلم انا معلم عليها. طب انا عندي حل. بتاعتي. انا عندي حل عشان اتفرج فيه. انا بقول لك دي طب بتاعتي. اهدوا انت ليش ما تقطع واحده من هنا؟ اوكي فاهم علي؟ ايوه وانت تقطع هذه من هنا عشان ما حد فيكم يخربط وكذا. خلاص كذا خلاص خلاص يا ايوه كذا كذا خلاص. انت مخك معانا كذا. تصدق الواحد غلطان اللي انت تصدق الواحد